فيصل يا نسر العالم روه يا شبيه العود في كل الحلايا يا شبيه العود في كل الحلايا يا خوي اللي يعزون الاخوه السعود مفرق جد السبايا فيصل ابن سعود وانطر وسمو وتصغر القارات قدمه والدهايا ربعك الروح من مزبن الجلوه هم نس العطاف مروين الحنايا هم نس العطاف مروين الحنايا يوم جاء دايما مرباعها كل
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الأخوة الحضور الكرام، لقد حلق طير الفرح فوق حفلنا وفاح الورد زهوا بقدوم من لهم القلب يسعد برؤيتهم في حلهم الذي زادنا شرفا، ومحبتهم تسوم وتعلو في قلوبنا، وأدام الله علينا المحبة والفرح. لو علمت الدار بمن زارها فرحت، واستبشرت ثم قبلت موقع القدم، وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، لا يسعني من هذا المنبر إلا أن أرحب ترحيبة خاصة من نوعها وفريدة بلونها بقدوم صاحب السمو الأمير محمد بن فيصل بن سعود بن محمد آل سعود. الذي أنار مقرنا ففي وجوده وحضوره تقشع الظلام وزاد السرور، فأنت الضيف إن زمجر الغريب، وأنت الروح إن أردف القريب، وأنت الشرف إن هدر المعيب، وأنت الفجر إن تطاول الأصيل بالمغيب. لست أدري أرسل فرحتنا بقدومك مع ترحيب الإبل نثرا، أم خيول التسهيل شعرا، أم مع الرياح لحنا وإنشادا. فأهلا وسهلا بك يا سمو الأمير. أخواني الحضور والضيوف الكرام الذين أتوا مشاركين فرحتنا من قريب ومن بعيد ومن داخل الكويت وخارجها، باسم صاحب الحفل أخي سعود بن عميش، وأقول للجميع حمد لله على سلامتكم وحياكم الله. وهذه ترحيف قد زفت لكم طربا، وأصبح القلب يرتع في نواحيها. ففي هذا الحفل والمناسبة التي جمعتنا تحت اسم وشعار الموروث الشعبي الذي شاع صداه في بقاع الأرض من تنظيم وتحفيز لإحياء التراث القديم وتجديده ليبقى الأبناء على خطى الآباء والأجداد، فدولة الكويت سباقة بالخير والتميز، وها هي تتميز باسم صاحب السمو أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه. الذي أنار اسم هذا المهرجان وأعلى راية النجاح والاستمرار، أدام الله هذا البلد بأمانها وأمانتها. الأخوة الحضور، إن هذا المنبر لابد أن يكون خلفه شعراء تتميز كلمتهم بالترحيب والفخر والعز. فكل شاعر فاضت قريحته الشعرية بمثل هذه المناسبة التنافسية التي شارك بها أخي سعود بن عبد الله بن عميش الرخيمي، في الموروث الشعبي فكل شاعر له منبر، وهذا منبر شعرائنا اليوم الذي لهم مكانتهم الشعرية. لذلك سأبدأ معكم أولا مع الشاعر بدر بن سعود بن صلال الحويلي الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يقول: يا مرحبا وإعداد ما ذعذع النود، وإعداد ما هل المطر من غمامه، وإعداد ما ينبت على الأرض من عود، وإعداد ما طار الهوى في رمامه، في محمد الوقفات، في محمد الجودي الفيصلي اللي خواره عمامه، في محمد الوقفات، في محمد الجودي الفيصلي اللي خواره عمامه، حر عيونك فيهن العز والفود، وفيهن نشوف أمجادكم،
والزعامة نفسك خلقها الله وهي تطلب الزود لين على المجد. جيت بسنامة يا ابن الملوك مرويتك المجرود، بيت جمع بين الحكم والإمامة أبوك فيصل. يا ابن الملوك مرويتك المجرود، بيت جمع بين الحكم والإمامة أبوك فيصل. محرق البن والعود بهاج روح اللي تزايد حيامه، أبوك فيصل محرق البن والعود بهاج روح اللي تزايد حيامه. ما يعطي إلا المال معشمه خلقود اليامن والدلاش، شحب يدامه كبود عدوانه بها يمشي الدود، ولا الخوي عنده يشوف الكرامة. كبود عدوانه بها يمشي الدود، ولا الخوي عنده يشوف الكرامة. وزبن الدخيل وزبن من حده الكود، لا جاه يبشر بالفرج والسلامة. هداج تيمة ينطح ورود ورود، لا زاد ورده ما تضايق جمامه. هداج تيمة ينطح ورود ورود، لا زاد ورده ما تضايق جمامه. وجدك عمود الطيب والعزة سعود، وباليتامى شوق زاهي زمامه. وجدك عمود الطيب والعزة سعود، وباليتامى شوق زاهي زمامه. اللي يفعوله ما لها عد وحدود، يجيك محصيها يضيع بكلامه. وجدك من أمك ما يبى مدح وشهود، يبصم على وجه المكارم بهامه. وجدك من أمك ما يبى مدح وشهود، بصم على وجه المكارم بهامه. سلطان رأس المجد نور على السود، اللي عسى الجنة حظ نعظامه. سلطان رأس المجد نور على السود، اللي عسى الجنة حظ نعظامه. وفي جيتك يا الفيصلي ترثة العود، فوز يكفي يا أخو نورة وسامة. وصلاة ربي عد ما تزهر ورود، على الذي يشفع لنا بالقيامة وسلامتكم. والآن أترككم مع الشاعر محمد بن عبد الله بن عجاج الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ساكم الله بالخير جميع. يا هلا ومرحبا بالجميع. هلا مرحبا، هلا مرحبا باللي حضر وابرك الساعات. نزف لكم الترحيب وارجع وثنيها، ولا ياه جوس الشعر قم وصخر الابيات، وتلقى البيوت اللي تجمل معانيها. عسى الله يجمل ماك في ساعة الوقفات، وانا دور ربعي وقفة الطيبة بديها. مطير الكرم والطيب ربعي، هل الفزعات اللي عدة واهل الجود تندى يمانيها. لنا وقفة تثبت لنا وقفة بالطيب تثبت كمسارات، ولنا قوة كل مدحها ويطريها. وهلا يا سليل المجد والعز والسادات، وريث الملوك اللي كبيرها قاويها. محمد ولا قاله ومحمد اجيب ثبات، يهوز المراجل لين ياصل العاليها. هذا معرب الجدير رمز الكرم والذات، سمو الامير امارته العز بانيها. رقل المعالي لين ما ثبت الرايات، وتعلى الجبال الشامخات ومراقيها. اخذ من طناخة راس فيصل رعى الطلات، زبون المراجل كل الاوصاف حاويها. ابو محمد اللي تنخضع قدمه الصعبات، يحل الامور الكايده لا حضر فيها. طليق الحجاج اللي كما وقفته بانات، زبون الرجال اللي عن الضيق حاديها. وختام القصيده يا هلا وبرك الساعات، اسوق لكم الترحيب باول وتاليها. سلامتكم. والان مع الشاعر محمد بن علي الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سعد الله مساكم. الفزعة اللي ما تاتي لا دعاها الطلب، لا خير فيها ولا في من يجي كبها. والموقف الصعب ما يبغى يكود الشنب اللي بطاريه روس القوم نرعبها. الفزعة اللي ما تاتي لا دعاها الطلب، لا خير فيها ولا في من يجي كبها. والموقف الصعب ما يبغى يكود الشنب اللي بطاريه روس القوم نرعبها. قرمن اللي حط معداله وخاصم كسب معدال خصمه، وهقوتنا مخيبها.
سوق المزايين يا النادر عريب النسب، وانت عوايدك للناموس تندبها، الندر الفارعات معانقات السحب، تبهج لها كبود وكبود نتعذبها. الندر الفارعات معانقات السحب، تبهج لها كبود وكبود اتعذبها، جمهورها شايش معها ويلعب طرب، يبرالها ويحد نهار واجبها. الواجب اللي تسده يوم وقته وجب، من طيبها بيض الله وجه صاحبها، حر على شاربه ما في شيء صعب، عين على المستحيل لين يكسبها. يابس بلايل طويل ذراع، سيف حدب حيد حروف القصايد فيه يتعبها، الشعر في حضرته كان السبايك ذهب، يرفع مقام القصيدة واسم كاتبها، كساب كلمة نعم غصب على أم الغصب، تشهد لها الناس حاضرها وغايبها. هذا انت يا سعود ما فيها جدال وعتب، هذا انت يا سعود ما فيها جدال وعتب، روس النوايف معدي في مراقبها، نسل الصواريم حلالة عضيل الكرب، تقلط على الموت الأحمر ما يهيبها، لا در خيمي حزاما اللي زمانه جدب الا بل عطيبات مضاربها. نسل الصواريم حلالة عضيل الكرب، تقلط على الموت الأحمر ما يهيبها، لا در خيمي حزاما اللي زمانه جدب الا بل عطيبات مضاربها. في ماضي الوقت قدام لمن يستتب، وحنا البسيطة تربعنا مناكبها، تاريخنا ثابت مدون بوسط الكتب، مجدني شيب براويها وكاتبها. سلامتكم. والآن أترككم مع الشاعر سعيد بن عجاج الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من بعض العرب ما يزني الناقة، حنا هلال بالعمى عين المعاديني، عدونا لا حضرنا شانت اخلاقه، ولا بغى يسار قلنا عود يميني، من قبل مثار ربعي تحت مساقه، حنا جنبها قبل عهد السلاطيني، عيال عطاف ما لحدن بهم طاقه. يوم من قبل مثار ربعي تحت مساقه، حنا جنبها قبل عهد السلاطيني، عيال عطاف ما لحدن بهم طاقة. يوم الحرايب صعوط للمجانيني، يا سعود قدمنا حمر لها إشراقة، إشراق شمس الضحى في شهر تشريني، حمر الياجت مع المضمار من ساقة، عيون حسادها تعطى عمل عيني، يا سعود للبل مشجعتن وعشاقة، واجه بعداك يا راع الملاويني. سلامتك. شاعرنا الآخر شجاع بن بداي الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يا عيال عميش يا ذخر محشوم الجناب، يا رجال إن كايدات الأمور تحلها، يا حرار في المواقيف تقدم ما تهاب، عزوة يا من بها من يجي في ظلها. سلامت. فالشدايد لا حضرنا وكشر كل ناب، الرفيج النوم سهو الخصوم انذلها، اعلنوا دور التحدي وطاب الفال طاب، عادة سعود الرخيمي لجا يحتلها. اعلنوا دور التحدي وطاب الفال طاب، عادة سعود الرخيمي لجا يحتلها، ادفعوها خلو الجو جاي له ضباب، وحذفوا حمر العمايم طرب ورضلها. ادفعوها خلو الجو جاي له ضباب، واحذفوا حمر العمايم طرب ورضلها، ادفعوا رثم العرانين زينات الرقاب، الملاوين اسمها والحلا في دلها، زينها فايق ولا فوقها غير السحاب، من مزايا دلها انصاح جتلك كلها، ضافيات اسبال هجرومها كبر الهضاب، ندرم معروف عن ساسها وسجلها، ضافيات سبال هجرومها كبر الهضاب، ندرم معروف عن ساسها وسجلها، باسمنا يوم المعارك وضرب بالحراب، دون سمحة الوجيه السيوف انسلها، باسمنا يوم المعارك وضرب بالحراب، دون سمحة الوجيه السيوف انسلها، تحت رايتنا وحنا مطوعت الصعاب، لا بترد البرا والوفا طبع الله. وسلامتك.
شاعرنا الآن محمد بن صنيتان الرخيمي فليتفضل مشكورا. مساكم الله بالخير جميع، ومبروك الفوز يا الرغمان، وهذه عوايدكم. جنب عن الليل يا كبر الدعاوينا، تكسر خطاويه ما تبرى خطاوينا، وعاشت زحول تعنت والوفا فيها، اللي حضر ساعة الصملة يكفينا. نقدح من الراس راي ونارد الجمة، وأهل العزاوي تروعها عزاوينا. اللي يبغي نقدح من الراس راي ونارد الجمة، وأهل العزاوي تروعها عزاوينا. اللي يبغينا القشر نطرق طواريقه، اللي حدانا عليها ما يلاحينا. نطرق طروق صعيبات على الهامل، ولا شفهق وراه لا يخاوينا. نهوش والنوش خشم اللي تحدانا، من ماضي الوقت ما تكسر هقاوينا. درب السهل ما يكيفنا اليامنا، قمنا نتعاند وبالعزوة تناخينا. هماتنا بسمة والعز غايتنا، والطيب والمجد لولنا وتالينا. اليافع عنا الجمايل ما نمنبها، واللي يحتمينا المواقف طالت يدينا. ألاد عطاف، ألاد عطاف مثل الدين بالنفعة، على كسرانا ومن جانا وعانينا. ولاد عطاف مثل الطويق بالوقفة، في ذروة المجد ثبتنا كراسينا. ولاد عطاف سيف ضربته تاصل وسط المعاليك وتفج الشرايين. ولاد عطاف رمح طعنته توغل بالزور والتبد من قوة يمانينا. ولاد عطاف بحر غبته فيها الشر والخير والدنيا معدينا. رخمان عند العرب عزي ونوماسي فعولنا، هي سبب رفعة أسامينا. نارد على الموت بعزوم الرهوية، ومطير حمر النواظر ما تخلينا. ديارنا هيبة محد رعى فيها، غير الخوي والصديق اللي يصافينا. اليان وين العدو ما يشرب الدلة، من سطوة مطير حنا اللي تقاوينا. اليان وين العدو ما يشرب الدلة، من سطوة مطير حنا اللي تقاوينا. هج وحلاله غنا يمنع، ومكسبنا من ذاك ضرب الهنادي ما يعادينا. اجموعنا ترهب عدانا اليا غارت، ودقلاتنا تشبع بطون السراحينا. اي والله مطير والهامات مرتفعه، اي والله مطير والتاريخ يرضينا. اي والله مطير واللي يزعل بكيفه ما نلتفت بالمهبل والمساكينه. يا لابتي يا لابتي والفعايل شي ينومس، المجد من حيث ما رحنا يبارينا. نفخر ومن حقنا نفخر، يا قمنا الحق ما يجهل غير المضلين. سلام عد الفعول اللي تشرفنا، اللي بها نفتخر حتى تسامينا. سلامتكم. أما الآن أترككم مع الشاعر جزء بن قينان الرخيمي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سعود بالتوفيق يا راعي الذود، نرفعك البيضة وأقول التماثيل، فعلك يشرف ربعك الطفل والعود. أبيض شنب حرن محنك وحلحيل، من راس عود له مواقف ومشهود، عبد الله بن عميش زحل الرياجيل. رجل الشجاعة والكرم راعي الجود، له وقف تنتش في قلوب المغاليل، ومن عقب الطيب يقولون موجود، انشد وتلقى سعود بين المشاكيل. فعله على وضح النقى ما له حدود، تفخر بها الرحمن جيل بعد جيل. وحنا سند شرواك حنا لك عضود، اللي اجى نهار في شرب الفناجيل. تاريخنا بين الرياجيل موجود، بقيادته للخيل نطاحت الخيل،
زرايبه لو ولع الجو بارود اللي اثارت الهيجة بروس المصاقيل. لجان هارم فيه طارد ومطرود وثر الغبار وشفت ددح المفاتيل. اليسار يوم فيه حاوي ومردود تجفل وجيهن في نحرنا مقابيل. يوم انها منول على النقص والزود اللي كسب واللي تلوعه غرابيل. واليوم كل منع من في ذر العودة من ومان وكل ابوها تسهيل. الله يعز بلادنا بلاد السعود بجهل ولي من شلمزون المخاييل. وبلادنا الثاني على العز والزود نرفع لها البيضة بروساء القناديل. يا كويتنا لك عندنا حب مرصود من دونكم يا كويت ما نقبل الميل. واختامها بإذن الولي فزت يا سعود بحضور ربعك يا كريم الرأي يجيل. وسلامك. والآن شاعرنا هو والدي عبد الله بن عجاج الرخيمي فليتفضل مشكورا. مساك الله بالخير جميع. مرحبا مرحبا نجهر بها مهي سريرة بالأمير وبالشيوخ بكل ساعة. ومرحبا بك يا ولد شيخ العشيرة يا سعود اللي عسى يسلم ذراعه. هاي لأما يطمح الله للسبيرة لا قصر باع الردي يطول باعه. ومرحبا باللي لفوا من كل ديرة مرحبا باللي لفوا بكل ديرة بالحضور وبالأقارب والجماعة. يا رجال ما يمنيها قصيرة بالمروة والكرامة والشجاعة. ويلا هنك تكتب اللي فيه خيرة يوم جينا نتبع الشق حل وداعة. هي وداعة واحد نقفى مسيرة نطلب الله رحمت له والشفاعة. والبقى باللي بقى عقبه ذخيرة جعلهم دايم على عز وطاعة. وهم بنات الهرج نانشارك محلاله للجزيرة والهدف هو فوزنا مو هو طماعة. نانشارك محلاله للجزيرة والهدف هو فوزنا مو هو طماعة. هم بنات الهرش ما فيهن خشيرة ما شراهم من دورت البضاعة. كل شقح الراسها ما فيه غيرة ترتكز بسناد ما فيها الدناعة. ونشكر الشعب الكويتي هو أميره الأمير اللي عسى يسلم ذراعه. المشاركة يقول مزاين حان في دار مغنيت الفقير فالديار اللي شمل خيرها جار وهله. واتكل يا سعود بالله أسف الأمر خير والله اللي من تجود بحبله مخثله. وجهزوا شقحن وحمرن والصفن يحير غير كبر الروس غارب وخده وسبله. الملاوين ما فيها خشير هن ياقب أبوك من ناكته ومن فحله. ارحم الله واحد ما يطيب هالشوير كل ما يذكر له القفر أسه وانزله. جهزوهن يا أبو فيصل يصير اللي يصير. وخلها من مزرعتها توجه مشملة خلها تنسى طريق القطار المستدير. وانت خلق قد ما أشوف دربه وسهله زينها لجت تبارة لطر المسير بين بشم بالهداوة وعقب زرفلة. وخل من توقلف على المعترف له هدير أشقح الراس كبر هذا بطن يم جبلة. هو ولد سلمان هو ملك الأمير الأمير الفيصلي كل طيب يفعله. هو ولد سلمان هو ملك الأمير الأمير الفيصلي كل طيب يفعله. جاك من فيصل عطية عسى خيره تثير فيصل ابن سعود سمي وريث المرجلة. ونصها للمركز اللي على بابه خفير مركز نشعارها السيف الأجرد وانخلا. ولا نطحك العسكري شاف توقيع الوزير يفتح البواب اللي وراه مقفلة. خلا تدخل وجمهورها جمع خفير غير جمع مطير ناس لنا معهم صلة. خلها تدخل وجمهورها جمع خفير غير جمع مطير ناس لنا معهم صلة. وخل ابوك تغيم يبرالها وقت العصير من ورا الحد الجنوبي يصك الهوبلة. قام يندب الأسامي وزادت خل ابوك تغيم يبرالها وقت العصير من ورا الحد السعودي يصك الهوبلة. قام يندب بلا سامي خلي سلمون
هلا هلا عثمان، هلا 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 ولا مرحبا. قام يندب بلا قام يندب بلا سامي على الجبل صغير، قام يندب بلا سامي وزادت بعجله، شاش راس العود يلا دخيلك يا ستير، الظهر راح قبله والعصر راح قبله. شاش راس العود يلا دخيلك يا ستير، الظهر راح قبله والعصر راح قبله، وتان دشت ساحة الأرض في الحوش الكبير، تتحكم لجنة بالنظر مؤهلة. ما نشارك في حراسيس ولا في فطير، ما نشارك كود في ندر ومجمله، كل شق حراسها بالوصايا مستدير، المنافس لا نظره يجي فيه عجله، ولو بعض الناس امنوا ولا يستخير، خير له من دشه الارض ودنيا يفشله، كل من حط لجله وعلب الشعير، يحسب ان المركز اللي يباه يحصله. كل من حط لجله وعلب بالشعير يحسب ان المركز اللي يبيه حصله، معنانا للمزاينا بالرقم الاخير، عارفين الرقمنا بالرقوم الاوله، والملاوين الملاوين ما فيها خشير، هنن يا قبوك من نكته ومن فحله، يوم دور فات هذا يغير وذا ينير، تحتمي بعيال عطاف شايب وجهله. يوم دور فات هذا ينير وذا يغير، تحتمي بعيال عطاف شايب وجهله، دون هالرخمان بالشلف والسيف الشطير، كم عقيد طاح للذيب سرحانه كله. كم عقيد طاح للذيب سرحانه كله، ادوي شهدان الشلف اليوم السبير، مير مثال اخو وضحى وفى بالاهدله، قال مزرقها بكفي وانا ماني كسير، شاف خصمه قدم عينه وشده وقتله، والكرم وش قال دعسان في البيت الشهير، والكرم حنا هله والقشر حنا هله. ضد من جافينا حرنا وعز للقصير، القصير اللي نزل وسطنا سج ودله، والقبائل كل ابوها ترى شر وشرير، ما نحط الطيب كله لنا والمرجله. والسموحه كان فيها بيوت ما تصير، انت يلي تنقد الشعر وكلتك زله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رحب بالشيخ صباح فهد صباح الناصر الصباح. ويا هلا يا مرحبا بين اخوانك وربعك. الآن مع شاعر مطير الأول سعد بن سلطان بن قينان الرخيمي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم. مرحبا سمو الأمير، مرحبا شيوخ مطير، مرحبا ضيوف الرحمن. يا سيدي حيا قدومك وحياك، أكبر فخر عند الرخيمي قدومك، وافي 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 في حق خويك، وافي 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 وما جوب. ما سويتها غيرها الحين يا طويل العمر، والله مغرت الحبتين مسوي للرحمن، ويوم قالوا انك تجي سويت لي بيتين. وافي وما جوب خويك وفيت. يا سيدي حيا قدومك وحييت، أكبر فخر عند الرخيمي قدومك، وافي وفي ما جوب خويك وفيت، يلي مطلع الثريا قدومك، حاكم ومن حكام نجد العناتيت، وأكبر شنق تعلز فيك مومك. أما مشاركة الرحمن يقول: أنا أخو سعود انسرحت علومه وجات عن الطيبة بعد الخطا ما يفرزنا، على درخيمي فاللوازم نجد أقلات، على الطيب حصن ما تنزل مع رقنا، لنا رايت تعرف اليرزة الرايات تحت رايخ وعمشة ترفرف بيرزنا. أنا أخو سعود انسرحت علوم وجات على الطيبة بعد الخطا ما يفرقنا، لنا على درخيمي فاللوازم نجد أقلات، على الطيب حصن ما تنزل مع رقنا، لنا رايت تعرف اليرزة الرايات
تحت رايخ وعمشات رفرف بيرقنا فخرنا قديم وحي في روسنا ما مات نعزه مثل ما نحتسي البندقنا فخرنا قديم وحي في روسنا ما مات نعزه مثل ما نحتسيه البندقنا وعلى الخيل تعرفنا حمول الصويتيات ويعرف ضعنا بين الجناب ويعرف ضعنا بين الاضعال يسرقنا وتعزوابنا بيض الصبايا من الخفرات وتناخب سمينا الرجال وتعنقنا وسمنا الفخر واسمنا على مجرنا الجمهات علشان يلقى واسمنا فيه لحزنا مقاديم سبق خيل علوه هل الردات اليمن على ظهر العبية توسقنا لكن سوق ابن عميش يا صامل الهقوات على الرينج وندبل الملاوين تلحقنا اللي صارت مدحم جنب وملاكز بسكات لا لا ما تهقونا رجال ولا تفهقنا اللي صارت مدحم جنب وملاكز بسكات لا لا ما تهقونا رجال ولا تفهقنا نكحل عيون الشره ويضيع الهقوات اللي ناشت عرزي بالحوير مطاردنا يبا يقهرون اللي حضرنا على المنحات اللي يصدر النشقح قدام سبقنا على عين ابو زيد وعلى عين ابو زنات اللي يجينا على مركل كابر تفهقنا نحد الخصوم نحد الخصوم بفارع طافح اللي جات تقال انها تقول الخصم روقنا زعول من الضوضة تكسر على الأصوات سند النحر ما هي بخرعة ولا دقنا شناحن عليها من حذر الوضيحيات عياد الجفيل اللي بحلوقها حقنا سبلها يلعبها لها وتنها الكابات تخلى الخصوم دنوق وتعاف ما تقنا من خيار بوش مطير ما هي بجرميات ما نزني يكود خيار هذه طرايقنا سلامت صح لسانك يقول راس باخرنا وحدث مديلة الجوب قصة الفكسار يا حيب وذيك تخمها الكبوس نعوس والوجه مزوي ومحظوب وجه ذيب يسبر النزل من تحت أرضمها وجه ذيب يسبر النزل من تحت أرضمها لو تشب النار في جنبها الليلة شبوب ضارب النزل الموالي مخليه عسمه حاصله معاد فيها ولا منها هروب في الشاوية النجد ولا في بهمه والنقرة السلف لا في صباحه وفي غروب كوكبة فريدة الأطرش عسى الله يرحمه انت نهض مجدمه والتحق ناره وشروب وجال ثقل محركه في الشكامين ارزمه تنها اللي عرضوها مع العصر الهبوب والسفاتي برق نول تجادح بظلمه وارد اليابان ينعم شعب من الشعوب لو انا ماني بحبه ولا اني بفهم تكلم اللي كلامه مغرب شنغش وبتن ينطق مع خشومه ولا ينطق فمه والنظارك اللي عيون تقل شقان هوب وجه راسه مثل علباك كله جمجمه وشعره ينبت بوسط الاباطي والجنوب كود سبع في دقينه وسبع برشمه وانت تكلم لي كلامه مغارب شنو غشوب شن ينطق مع خشومه ولا ينطق فمه والنظارك اللي عيون التقل شقان هوب وجه راسه مثل علباك كله جمجمه وشعره ينبت بسط الاباطي والجنوب كود سبع في دقينه وسبع برش من نظارته قلت ما هو بشر مره ابنه وبلان يرمش في عيونه ويشخر بسمه مر عقله ميزه واصبح الرجل محسوب والعقل ميزه بنادم وتاجه وعلمه درسوا علم الفضه والصناعه والحروب ورموز المبهمه فاسطوره المعجمه في علوم التكنولوجيا برمجته حاسوب زر يكتب انجليزي وزر يترجمه وصممه في علم راقي على حسن السلوب كل سلك يورد النار يشرب سهمه مركبه اللي تفتح الخيل قدامه دروب الاعتلاصه وتحصانه وتله وابرمه واستواء بس خلاص والان مطلوبه قصيده مزايم من الشاعر بدر بن سعود بن صلال الرخيمي فليتفضل مشكورا يقول يوم راع العابرة صمل ونوه يعتبرنا حاضرين بلا وصايا عقب اللي لا قصد ما هو يفوه ودور ربعه ما دخل راسه حمايا يوم راع العابرة صمل ونوه يعتبرنا حاضرين بلا وصايا عقب اللي لا قصد ما هو يفوه ودور ربعه ما دخل راسه حمايا احمد الله شاعر فيني يحموه ولا علي من مجمعت الحكايا كنت تركت بعالم الشعار هو وعن غزيل الجمه ننكس ضمايا شوفوا الطيب كنت تركت بعالم الشعار هو وعن غزيل الجم ما ننكس ضمايا يوم غيري لا ورد عود يبوه ذب خشم الريع عن زمل الروايه يا ابو فيصل يا نسر على المروه يا شبيه العود
في كل الحلايا يا خوي اللي يعزون الخوة السعود. انفرق الجرد السبايا فيصل ابن سعود وانطوى الروس سموه تصغر القارات قدمه والدهايا. يا خوي اللي يعزون الخوة السعود انفرق الجرد السبايا فيصل ابن سعود وانطر وسموه تصغر القارات قدمه والدهايا وربعك الرخمان مزبان الجلوة هم ناس العطاف مروين الحنايا. وربعك الرخمان مزبان الجلوة هم ناس العطاف مروين الحنايا من عيال امويه كان الوقت شوه مقدم الرداد لا زاد المعايا الجبل من زالنا دايم علوه ما نزلنا بالمتاقي والغبايا لاعتزينا بالهنوف وفمفون انطح الدقلات وانفج السرايا. لاعتزينا بالهنوف وفمفون ننطح الدقلات وانفج السرايا كم عقيد نزدها دم الاجال ضوه اصبح فوقه ينوح ان الصبايا لا ضربنا الميد غيرنا بجوه وانضربنا الجمع سوينا سوايه وجدنا معروف من عصر النبوه من طير اللي لهم بالعز رايه لا تطاوع قول ليت وقول لوه ادحم بشقحني ابو جن الثنايا انطل شماغك وابل ثم دوه للقطيع اللي جمع كل المزايا. انطل شماغك وابل ثم دوه للقطيع اللي جمع كل المزايا كل هزعن طافحه فيها رهوه والرقاب من اللحم جرد وعرايا كان حجم الروس بلو صاف دوه والنحور ابواب قصر له زوايا لقبلن انصوب واسم زم منوه مدلهم من الهربابين ورفايا. لقبل النصوب واسم زم منوه مدلهم من الهربابين ورفايا حافظين انساسهم ما هو بتوه من على الجدان ما فيهن شرايا دايسين الراي في عزم وقوه والوعد قدام فتلات الرعايا وسلامتكم. صحت ألسنة الشعراء وكفيتهم ووفيتهم بيض الله وجيهكم على القصائد الجزلة والطيبة وفي مسك الختام وفي مسك الختام ختامنا وهو حضوركم وفرحتنا وفرحتنا بوجودكم وباسمي واسم سعد بن عبد الله بن عميش وابناء عبد الله بن عميش الرخيمي ارحب بكم جميعا واهلا وسهلا في محلكم في حلكم وترحالكم. عريف الحفل احمد بن تركي بن صلاح المطلق الحويلي عليكم زور ذكى غداكم ذكى طويل العمر. يوم جاء وقت المزايان وتسجيل التلاد اعلنوا تسجيلنا بالتلاد ومرهبة يا سعود اكتم ورسال علم فوق الشداد مركز الشقح المزايان ما نستصعبه يا ابو فيصل كلنا درع جنبك والعتاد اهتزم بمطير والراس دونك نحصبه يوم راح